السلام عليكم، في بداية فيديو جديد جامد جدا. ازيكم يا صحابي يا جامدين؟ عاملين ان شاء الله بخير. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد رأس السنة الهجرية الجديدة. هقولكم دلوقتي يا جماعة قصة كلاب برتهان. هو اللي عارف قصة مين اللي اخترع بيبسي وسيفن اب ومريندا؟ هقولكم، بس قبل ما نبدأ يا جماعة يا ريت تحطوا لايك وسبسكرايب. تقولوا انتوا منين، بتتابعوني منين، من محافظة ايه؟ فيلا من غير رغي كتير بسم الله. قصة بيبسي يا جماعة ان بيبسي دي اتعملت من زمان قوي، يعني من الاخر كده. بيبسي اللي عمل البيبسي ده واللي اخترعها هو الراجل اللي انتوا شايفينه، والشخص اللي انتوا شايفينه في الصورة ده اسمه كلاي بردهان. يعني هو هو مولود سنة 27. اهو يا جماعة كان اسمه الحقيقي بالكامل كلاي ديفيس بردهان. كان صيدلي أمريكي اتولد في 27 مايو 1867 وتوفى في يوم 19 فبراير 1934. يعرف بشكل أساسي باختراع مشروب بيبسي. اتولد بردهان في تاين كيرباين ولاية كارولينا الشمالية، ودرس الطب في جامعة كارولينا الشمالية في تشابل هيل وجامعة ميرلاند. بعد ما اشتغل في مجال الصيدلة، قام بابتكار تركيبة مشروب في صيدليته في نيو بيرن بولاية كارولينا الشمالية. هو مولود في ولاية نورث. في سنة 1893 أطلق مشروبه الذي سماه في البداية برادرز درينك. ايه ده؟ ما كانش اسم بيبسي في البداية بيبسي، كان اسمه برادرز درينك، لكن مشروب ثم بعدين غير اسمه إلى بيبسي كولا. في نفس العام أسس شركة بيبسي كولا في الأولى في شهر ديسمبر سنة 1902، وبدأت الشركة توسع وتبيع شراء عن نطاق أوسع. على الرغم من نجاحه الأول واجه بردهان صعوبات مالية خاصة بسبب صعوبات أسعار السكر خلال الحرب العالمية الأولى. أدت هذه التقلبات إلى إفلاس شركة بيبسي. فسنة 1993 بعد تم بيع أصول الشركة بعد إفلاس. عاد بردهان للعمل كصيدلي بدوام كان في صيدليته في نيو بيرن. توفى 19 فبراير 1937. يعني يا جماعة هو في البداية مش سمى المشروب أصلا، يعني في البداية يا جماعة مش سمى المشروب أصلا في البداية بيبسي، كان سمى المشروب برادرز درينك يعني، وبعد كده سماه بيبسي في نفس السنة. بس كلاي بردهان بيقول إنه وبعد كده كلاي بردهان بقى معهوش ده معاه إفلاس، يعني بعد الإفلاس معرفش يعمل حاجة. يعني في عام 1990 بعد لما أصول الشركة بعد الإفلاس عاد بردهان للعمل كصيدلي. يعني هو عاد عشان يكون صيدلي. طب يا جماعة تعالوا نشوف تطورات بيبسي لما كلاي بردهان متوفى. مع أمازون اطلب كل اللي محتاجه وأول أوردر التوصيل ببلاش. أمازون وأنت مغمض.
أعوذ بالله، الشعر الكئيب ده. استعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بصوا من الآخر كده يا صحابي يا جامدين، اللوجو بتاع بيبسي اتغير تماما في 2024. وتحاول أعوذ بالله. ده بصوا البيبسي الإكسترا فيز بتاعهم أهو، البيبسي إكسترا فيز الجديد من سنتين يعني، بيبسي إكسترا فيز. بس هو خدوا بالكم انتوا مش عارفينه زي الدايت كده، هو بيبسي زيرو يا جماعة، ده بيبسي زيرو بدون سكر كده، عرفت بقى. ودي بيبسي عادية اللي احنا متعودين عليها، خليك عطشان. ودي بيبسي الدايت اللي احنا بنعمل بيها رجيم، الناس اللي عاملة رجيم يعني، الناس اللي عاملة دايت. وده 7 اب زيرو يا جماعة للناس، ده 7 اب زيرو للناس اللي عاملة دايت برضو، 7 اب اكسترا فيز. ودي 7 اب العادية اللي احنا متعودين عليها، اما دي بقى 7 اب اللي احنا متعودين عليها برضو. ودي 7 اب اكسترا فيز. ايه ده؟ 7 اب اكسترا فيز، دي 7 اب اكسترا فيز، دي اكسترا فيز كمان اكسترا فيز. دي مريندا بقى، مريندا اللي احنا متعودين عليها، مريندا العادية. احنا اتعودنا على المريندا دي، هي من ساعة ما المقاطعة جت وخربت حياتنا يا جماعة، حياتنا اتحولت، اتخربت حياتنا اتخربت بسبب المقاطعة يا جماعة. لو انت مقاطع يا صاحبي يا جامد، فأنصحك ما تتفرجش على الفيديو ده، لأن الفيديو ده مخصص للناس اللي مش مقاطعة. فيا جماعة لو أنا يا جماعة قطعت ده ممكن يوتيوب يقفل لي قناتي، فياريت يا يوتيوب ما تقفلش القناة للناس، حتى لو هما مقاطعين للفلسطينيين، هما بيحبوهم، انت مالك؟ بس عارف ان انت عالم محترم وكل حاجة وصارم جدا على الاطفال يا يوتيوب، بس ليه كده؟ انت بتكرهنا انا عارف ان انت منصة محترمة وكل حاجة، بس انت صارم مع كل الاطفال. بس ايه هي قوانينك وانا احترمها، وبعد كده ما تشتري قناتي ممكن، عشان القناة دي معمولة من 3 سنين وانا مش عايزة تتشال. فلو انت من عالم يوتيوب او عالم تيك توك اتبعني من هناك. ممكن اعرف يا يوتيوب ايه سبب انك تخلص النت؟ نقولي السبب وانا هفهم كل حاجة، وبس نفسي ترد بس عشان انا اقولك هو ليه انت بتخلص النت. وكمان يا يوتيوب نفسي تقول تمسح قناة، تحذف قناة هي بعد يومين، قناة اسمها واحد اسمه كرتون أوري أونكن، اسمه أونكن جيمنج ليبي. هو بجد الواد ده يوتيوب قلدني أنا وبيسرق فيديوهاتي، نفسي تعملوا حذف القناة، يا ريت اليوتيوب تعمل له حذف قناته. وبس كده يا صحابي يا جامدين، وإن شاء الله وصل لسنا حد كده، وسلام. وسلام.